السلام عليكم، مرحبا بكم على قناة تعلم اللغة الفرنسية. في هاد الدرس هذا غادي نتكلمو على لا بونكتياسيون أولا علامات الترقيم. كما كنعرفو أن علامات الترقيم هما اللي كيديرو واحد الميزان من الناحية الشكلية في واحد لافخاز أولا واحد الباراغراف أولا واحد التكست. يعني يقدر يكون عندنا الأفكار مزيانين في الريداكسيون أولا في الكتابة ديالنا، لكن إلا ما استعملناش الفواصل والنقاط وما إلى غير ذلك اللي مستعملناهمش في المحل ديالهم، غادي ينقص من المعنى ديال الأفكار ديالنا والجمل ديالنا. نفوتو نتعرفو عليهم كل واحد على حدة، ونبداو بلو بوان أولا النقطة. Il marque une grande pause dans la lecture، يعني هو واحد علامة وقف في الكتابة ولا في القراءة. Il indique la fin d'une phrase، يعني يفسر لنا نهاية واحد الجملة. Il met aussi après une abréviation، يعني كنديروه مور واحد لابريفياسيون، يعني واحد الاختصار. على سبيل المثال كيما كومبليمون دوبجي ديريكت كنديرو في لابريفياسيون سي او دي. كيما كتلاحظوا سي كنديرو موراها نقطة و نقطة وما إلى غير ذلك. لماذا؟ لأنه اختصار أو لا أبريفياسيون، يعني مكنديروش النقطة غير في نهاية الجمل وما إلى غير ذلك، وإنما حتى في لابريفياسيون. نشوفو الثاني اللي هو لو بوان d'interrogation، يعني علامات الاستفهام. Il se trouve à la fin des phrases qui expriment une demande، يعني كيكون في نهاية جملة استفهامية، يعني فيها واحد السؤال، سؤال مباشر وليس غير مباشر، لأن السؤال غير المباشر مكنستعملوش فيه علامة الاستفهام. Il est suivi d'une majuscule، يعني مور الجملة الاستفهامية كنديرو واحد الماجيسكيل، يعني الكلمة اللي موراها كتبدا بماجيسكيل بحرف كبير. ولكن إلا كان مينو لورسكيل سانسيغ دو لا فراز، إلا كنا مازال نكملو الجملة من بعد هاد السؤال الاستفهامي مكنديروش الماجيسكيل، يعني كنستعملو غير المينيسكيل. نفوتو ونشوفو البوان ديكسكلاماسيون أولا علامة التعجب. Il se met après une interjection ou à la fin d'une phrase qui exprime la joie, la douleur, l'admiration، يعني كيكون من بعد واحد التعجب أولا واحد الجملة كتعني لنا الفرح أولا الآلام وقس على ذلك، ولا انترجيكسيون بحال واحد يقول بون. إلا قلنا بون يعني مزيان، كنديرو موراها علامة التعجب. الوي او سي يسوي دين ماجيسكيل، يعني هي نفسها عندها نفس الخدمة من ناحية المينيسكيل والماجيسكيل، نفس الخدمة مع بوان دانتيروغاسيون. يعني إلا كنا نقولو جملة تعجب ونوقفو، راه غادي نبداو موراها بالماجيسكيل. كنا غادي نكملو الجملة اللي موراها، يعني نبداو بمينيسكيل. شوفوا لا فيرغيل أولا الفاصلة. Il marque une petite pause dans la lecture، يعني على عكس النقطة grand pause هذه petite pause، يعني واحد الوقفة قصيرة من داخل لا ليكتور. هذه من ناحية الليكتور ولا الكاتب ملي كيكتب كيدير وقفة صغيرة بالفاصلة. Il sert à séparer dans une phrase les éléments semblables، c'est-à-dire de même matière ou de même fonction, qui ne sont pas unis par l'une des conjonctions de coordination mais où est donc hors écart. يعني كيفصلنا ما بين الجمل اللي عندها نفس لا ناتير غراماتيكال أو نفس الوظيفة من فونكسيون، وهاد الجمل اللي مكيكونوش مفصولين بحروف العطف اللي هما مي، لكن أو إي دونك أور نيكار. يعني ملي مكنستعملوش الكونجونكسيون دو كورديناسيون هادو، نورمالمون كنخدمو لي بونكتياسيون يعني les virgules, les points, etc. Comme elle sépare les énumérations, elle permet ainsi de lever certaines ambiguïtés
دو كونستركسيون، يعني كتحيد لنا حتى داك الغموض من الناحية البنائية ديال لا فراز. نفوتو ونشوفو البوان فيرغيل. بوان فيرغيل يعني نقطة فاصلة. il marque un pause moyen de la lecture. هادي واحد الوقفة متوسطة، يعني جات في الوسط، يعني بوان فيرغيل ما بين البوان والفيرغيل، يعني نقطة متوسطة في الليكتير أولا في l'écriture. Dans ces phrases, il sert à séparer des propositions liées plus ou moins étroitement par le sens et les parties semblables ou les propositions d'une certaine longueur dont les éléments sont déjà séparés par des virgules. يعني كتسيباري لنا ولا كتفرق لي بروبوزيسيون اللي كيكون عندهم نفس لو سونس واللي كيكونوا سون سومبلابل، يعني كيكونوا فيهم نفس على حد السواء، يعني عندهم نفس لو سونس اتسيتيرا، يعني نفس المعنى. نشوفو لي بوان دو سسبونسيون، نقط الحذف. ils indiquent que la phrase est inachevée، يعني كيوضحوا لنا بأن الجملة ما انتهتش، يعني كنكملو بلي بوان سسبونسيون، يعني راه مازال الجملة مازال ما يتقال. marque une interruption causée par l'émotion, la surprise, l'hésitation، يعني من ناحية المضمون ملي كنكتبو ملي كنديرو لي بوان سسبونسيون، يعني كنخليو واحد المفاجأة ولا واحد الموسيو، واحد العواطف، يعني كيبقى القارئ متحمس لداك الشيء اللي ما قلناش. وأن ريفولي dans le développement de la pensée pour mettre en relief certains éléments de la phrase، يعني ولا واحد الوقف باش نعطيو قيمة لبعض العناصر من داخل لا فراز ديالنا. نفوتو نشوفو لي دو بوان ولا جوج نقاط. ils annoncent les paroles de quelqu'un، une énumération، une explication، une justification، يعني كتوضح لنا لي بارول، يعني الهضره ديال واحد الشخص، اولا نديرو واحد التفسير، يعني ملي كنديرو جوج نقاط كنديرو موراه الشرح، اولا ولا شي شخص غادي يهضر غادي يتكلم كنديرو جوج نقاط ونديرو لي بارول ديالو، يعني الكلام ديالو. نفوتو نشوفو لي غيومي. il s'emploie pour encadrer une citation, les paroles de quelqu'un, une conversation, une expression ou un terme qu'on veut mettre en valeur، يعني كنستعملوهم باش نأثروا واحد القولة اولا لي بارول ديال شي شخص، يعني الكلمات ديال شي شخص، اولا ان كونفرساسيون واحد المحادثة، اولا واحد العبارة ولا واحد المصطلح اللي كنبغيو حنايا نعطيوه واحد القيمة من داخل الجملة اولا من داخل الفقرة اولا من داخل النص ديالنا. نشوفو لي بارونتيز اولا الأقواس. Elles servent à isoler une idée, une réflexion qui pourrait être supprimée sans altérer le sens de la phrase، يعني كنفرقو بها واحد الفكرة اللي ما غاديش تكون إضافية، لكن ما غاديش تكون إلا حيدناها ما يمكن ما غاديش يضيع لو سونس، ما غاديش يدير المعنى ديال لا فراز، يعني ديك الجملة اللي تكون ما بين الأقواس ولو أننا نحيدوها ما غاديش تضيع المعنى ديال الجملة ديالنا. comme elle pouvait être utilisée pour insérer des explications supplémentaires، يعني كنزيدو فيها معلومات إضافية ولا شروحات إضافية، يعني هاد الجمل اللي كنديرهم بالأقواس. un narrateur pour les employer pour exprimer ses réflexions personnelles، يقدر واحد الراوي أو واحد الكاتب غادي يدير هاد الجمل ما بين قوسين باش يوضح الأفكار ديالو. لو تيري يعني تيلي يعني عارضة. il marque le changement d'interlocuteur dans un dialogue
il marque aussi la mise en valeur d'un élément de la phrase. يعني كندير ملي كنبغيو نعطيو قيمة لواحد العنصر من داخل الجملة، أولا ملي كنبغيو نشونجيو نعطيو الكلمة لواحد الشخص، يعني في الديالوج، يعني في الحوار. وكنلاحظوها دائما، يعني في الحوار كتكون واحد العارضة قبل من الاسم ديال الشخص اللي غادي يتكلم، وهذه هي لو تيغي. نفوتو ونشوفو لو تري دينيون. لو تري دينيون تا هو تيري تقريبا بحال تيري، مي هو عندو فونكسيون وحدة أخرى، يعني وظيفة مبدلة. C'est un petit trait horizontal servant de liaison entre les éléments de certains non composés. يعني كيجمع لنا ما بين لي نو كومبوزي. ملي كتلقى واحد نو كومبوزي في بزاف لي نو، اولا مستعملين نو بليس فيرب، نو بليس adjectif etc. يعني الأسماء المركبة، يعني كنفرقوها بواحد تيغي ولا بواحد تري دينيون. et entre le verbe et le pronom، يعني على سبيل المثال ديتيل كنديرو دي و تري دينيون إل. ملي كيكون إل في الوظيفة ديال سي جي انفيرسي، ملي كيكون مقلوب، يعني كنبداو بالفيرب من قبل، أولا ما بين الفيرب و برونو على سبيل المثال allons-y etc. Après un non rattaché ou adverbe c'est est là. على سبيل المثال par si، ملي كنقولو par si كنديرو par و تري دينيون و سي، ملي كيكونو عندنا سي أولا لا. entre le pronom personnel et le mot même، يعني ما بين البرونو بيرسونيل، وكيما كنعرفو باينين لي برونو بيرسونيل اللي هما جو تي إل إل نو فو إل إي إل، يعني ما بيناتهم ما بين ميم كنستعملو تري دينيو. على سبيل المثال نو ميم. يعني هادو هما العناصر ديال البونكتياسيون أو علامات الترقيم باللغة العربية. وحنا وصلنا لنهاية الدرس، نتمنى تكونوا استفدتوا وتعرفتوا على البونكتياسيون والشروحات وليزيكزامبل. وبهذا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو، على أمل اللقاء بكم درس جديد وفيديو جديد. متنساوش تبارطاجيو مع الأصدقاء ديالكم لتعم الفائدة، واللي مازال مدارش اشتراك يدير اشتراك باش يوصلوا الفيديوهات الجدادين. ومع السلامة.